مرحبا بكم معنا في فيديو جديد ديال هذا الاسبوع هذا. انا عارف بلي تعطلت عليكم بزاف، كانوا عندي شي شغالات اللي dérangeاوني بزاف، وحاولت نصايبهم في اقرب وقت باش نرجع ن publier لكم الفيديوهات باش تستافدوا. واليوم جبت لكم واحد الاداة اللي واعرة بزاف بزاف بزاف. شتي كاع الناس اللي كيسمعوا ChatGPT Pro واللي داير 20 دولار في الشهر، او لا كيعانيوا باش انهم، او لا تجيهم غالية باش انهم يدخلوا ليه ويخدموا فيه، اللي كيعطي نتائج خياليه. جبت لكم واحد ال website اللي كي offrir لكم هذاك ال ChatGPT Pro فابور، واللي غادي تدخل لي اي حاجه، سواء تصاور، سواء الفيديوهات، سواء ال message، ويجاوبك بطريقة professionnelle. وانا testيتو وقارنته مع ChatGPT Pro اللي عندي، ولقيتو باللي vraiment نفسه هو، يعني الجواب اللي كيعطيني ChatGPT Pro اللي انا مخلص هو نفسه اللي كيعطيني داك ال site. وصراحة بديت نفكر علاش كاع انا خصني نت abonna في ChatGPT Pro وهذا ال website هذا كيعطيه لينا فابور. donc يلا لذاك ال website اللي غادي ن partager معكم باش تشوفوا كاملين وتستافدوا منه. واقل حاجة نتمنى منكم هو انكم ت partagerيو مع الناس اخرين، سواء اللي كيقراو باغيين ChatGPT Pro، او الناس اللي خدامين في اي مجال في الاونلاين او حتى في الواقع. راه ChatGPT راه كيعاون بزاف. ال website اللي غادي نشارك معكم هو هذا اللي سميتو imarina.ai. غادي نخلي لكم bien sûr في ال description وحاولوا تستغلوه. هنا كما كتشوف كاين هاد ال arena او ال battle، يعني واحد المجال اللي كتكون فيه المعركة بين جوج ديال ال models اللي انت كتعطيهم شنو باغي تعطيهم وهما كيعطيوك. هنايا كاين هاجي وكاين هاجي وكاين هاجي وكاين هادو. المهم نخليهم، طب نرجعوا لهم. نبداو بهاد الاولى. هادي اش كدير؟ هذا كيتسمى blind test، يعني كتسول واحد السؤال وكيجاوبوك جوج ديال ال AI، يا اما ChatGPT، Gemini، Claude، Llama and more. فاش كيجاوبوك كتختار فينا فيهم اللي مزيان وكيقول لك اش من الموديل هذاك، ياك؟ كاين random image الا بغيتي تعطي شي تصويره، new round، generate share الا بغيتي ت partager مع شي حاجه. وراه فابور. نقولها وكنعاودها، نقول مثلا give me a plan to grow and make money on Etsy in Q4. يلا قلت له عطيني واحد الخطة كيفاش نكبر في Etsy وندخل الصرف في هاد ال Q4 هذا اللي ما بقى لي والو، واللي déjà مازال ما بدا، راه كيضيع لي بزاف ديال الوقت. donc نديرو بحال هكا ونشوفو. voilà، ها هو غيبدا ي générer لينا. voilà، كل واحد فيهم هنا كي générer. انت Etsy Q4 growth and profit plan، Q4 is crucial. هو كيشرح بشوية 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 المعلومات ما الى ذلك. نجيو تاني لهنايا نشوفو واش بيعطينا هنايا. كنتسناوهم تيساليو ومن موراها نقراوهم حيتاش كيجاوبو دغيا. voilà، donc نبداو. كاين ال model A، شتي model A، model B. هذا Etsy Q4، Q4 product analyze and performance، seasonal product gift guide، identity trend، niche selection، product development، SEO and listing. وانت غادي تزيد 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 تزيد. هما تقريبا متقاربين باش ما نكذب عليك، mais انا الا جيت نختار غنفضل من ناحية ان الجمالية ومن ناحية داكشي مرتب ومنظم غادي نختار B. يعني كتقول فينا فيهم اللي بغيتي، واش هذا ولا هذا، او لا معادلين، او لا بجوجهم ناقصين، كدير B. وهنا غادي يطلعوا ليك les models اللي عطاوك. هذا سميتو جيما وهذا سميتو Grok 2 ميني 2024، اخر موديل في هذا الموديل. كاين شي models لينا الصراحة ما كتعرفوهمش نهائيا وما كتخدموش بهم وكيطلعوهم لكم هنايا. هادو الاجوبة ديال les models بجوج ما عندهم حتى شي علاقة كاع ب ChatGPT. بغيتي من مورا دير regenerate، تعاود دير regenerate. شوفوا تاني شنو غادي يعطينا. Etsy Q4 top، عاوتاني هنايا market research، identify trend، وانت غادي gift guide، seasonal product، وانت غادي نتسناوهم تيساليو. voilà، donc نرجعو تاني لهنايا، واش كاين هنايا؟ نشوفو تاني هنايا. voilà، وتختار فين فيهم اللي مناسبك. مثلا نقول مثلا B، واش غيعطينا؟ ها هما تاني نفس ال models، فهمتي؟ هادو هنايا كيختاروا models من عندهم وكيديروا هكا. كاينه هادي سميتها arena side by side. انت اللي كتختار الموديل. مثلا هنايا تختار ChatGPT اخر موديل فيه، Gemini، Llama. شوف شحال، شوف تبارك الله شحال، شوف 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 تبارك الله كلشي ال models اللي تقدر تخدم بهم وت testيهم. ها انت نختاروا اخر موديل اللي عندنا اللي هو ChatGPT 4 o اللي انا كنخلص عليه الفلوس ChatGPT وكنخلص عليه 20 دولار. وهنايا تختار شي واحد منافس ليه وتجي لهنا وت taper نفس الحاجه، نقولوا give me a plan to grow، نخليونا في نفس الموضوع، to grow on، باش تشوفوا الفرق، on Etsy in this Q4 and make money. نجي rentrer نشوفوا الفرق بين Claude و ChatGPT. Voilà، انا الصراحة كيجيني ChatGPT هو احسن حاجة كاع، باش ما نكذبوش، لان مديطاي ديال بصح، surtout ChatGPT o ها هو، وزيد عليها شو تبارك الله السرعة ديالو هائله. Voilà، ونجيو بحال هكا نشوفوا المقارنه، شي التنظيم، من ناحية التنظيم ومن ناحية داكشي كي professionnel كيدير ChatGPT. شي علاش كنفضل ChatGPT على الاخرين. شوف معايا، هذا هو غيعاون ولكن داكشي قليل. هنايا هادشي professionnel. واش غادي نديرو A is better؟ راه باينة واش A هو ChatGPT ديالنا. Voilà، وكاين هادي اللي سميتها direct chat، كتختار directement واش من موديل بغيتي ديال بحال هكا، وكتختار الموديل بغيتي ChatGPT، وهنايا هو اللي غيخدم فيه الاغلبية ديالكم. انا وريتكم الا بغيتو تيستيو هنايا، وتقارنوا بيناتهم وتشوفوا شكون اللي زوين فيهم. وكاين direct chat، كتجي لهنايا كتعطيه اش بغيتي تعطيه وغادي يجاوب ليك بطريقة سهلة ويعطيك اي حاجة بغيتي تعطيه هنايا، تعطيه التصويره ولا ال design ديالك ولا شي حاجة ويخدم لك عليه. راه vraiment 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 top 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 فهادشي وفابور، ما كاين حتى شي حاجة سميتها هنايا pricing ولا خلص ولا شي حاجه. هاد ال leaderboard كيوريك شكون اللي محتل الرتبة الاولى في الخدمه. ها انت، كاين هاد Gemini، هذا بالضبط هاد الموديل واللي تابعو bien sûr هذا اللي تنفضل انا ديما اللي هو ChatGPT. صراحة عمرني خدمت ب Gemini، mais ChatGPT انت راه كيحتل الرتبة الثانية هنايا. شوف تبارك الله كلشي خدام بيه ديال بصح. تابعو تاني Gemini، تابعو تاني o1 preview اللي هو ديال ChatGPT، o1 mini اللي هو تاع ChatGPT. يعني هما اللي محتلين السوق والرتب هنايا كما كتشوف تبارك الله، يعني خدامين ديال بصح. Donc حاولوا تستغلوا هذا، انا بارطاجيتو معكم حيتاش غادي يعاونكم بزاف. تخيل معايا نتايا ما عندكش او لا ما يمكنش انك تخلص واحد ال AI 20 دولار باش يعطيك دوك المعلومات، فراه كاين website اللي كي offrir لك فابور، تقدر تستغلو في اي domaine بغيتي الاخوان، في اي domaine. Voilà، وصلنا لاخر ديال الفيديو ديالنا. سمحوا لي علاش تعطلت عليكم بزاف. كنتمنى تكونوا استفدتوا، بارطاجيو مع الناس اللي بغيتو يستافدوا. هذا ال website هذا راه vraiment واعر بزاف بزاف، استغلوه، بارطاجيوه مع العائلة ديالكم، مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا منه. راه فابور وكيعاونك في اي مجال من المجالات اللي كاينين في الحياة ديالك. Donc حاول تستغلو، و bien sûr اللي بغى يستغلو في هادشي تاع الاونلاين فراه غادي يعاونو بزاف بزاف بزاف. كيف العاده، إذا عندكم شي تساؤلات خلوهم لي في التعليقات. ما تنسوش تابوناو، بارطاجيو ال max وتهلاو في راسكم، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.